قلت لها قد ما بيا مالي حتى نسمع واحد الصوت، وهذا الصوت راني سامعه من قبل. قلت والله غير نوض نضرب طله. كما كان الحال نترقب واش لقيت. انو كاين نلقى انو واش كاين باينه بلي كانت حويصه برا. تبع معنا كما كان الحال، دينا التريكو الكاسكات الاسطوريه وذهبنا. خرجنا الحومه باينه الوجهه وين عند صاحبنا اللي يروح معنا دائما وين ما نروحو. راني طالع عنده دوكا شويه ونولي لكم، وباينه الوجهه وين قطعنا تيكي تاع بيس ورانا رايحين. على بالكم بلي لازم كي تكون كاينه انو لازم تخرج تستمتع عليك المناظر كي دايره في النو، اجواء رائعه يا اخي. والشيء المهم كي تصب النو لازم تكون كاراتيكو بيس.